السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغيتي تعرف كيفاش الفقر كيتحول لثروة خيالية، كيفاش الخيانة كتولي عبرة، وكيفاش الطموح كيدير المعجزات؟ تبع معايا هاد السلسلة وما تفلتهاش. السلسلة غتخليك تسافر في حكايات اغنى العائلات في اسيا، ماشي غير في الفلوس، ولكن دروس وصدمات، خيانات وانتصارات. عائلات فقيرة حتى ولات كتسيطر على طيران، بنوك، اعلام، وحتى السياسة. كل حلقة قصة، كل قصة فيها الهام، حماس وعبرة. دابا خلي كلشي وركز معايا، حيت بدات المغامرة ديال اغنى ناس في اسيا.